مرحبا بكم في قناة قريت بويم افيك عادل. اليوم غادي نحاولوا نديروا الدرس الثاني في المحور ديال الكهرباء اللي هو درس كيجي من بعد الدرس ديال التيار الكهربائي اللي هو التوتر الكهربائي، لا طونسيون إلكتريك. دونك كما عرفنا بأن التيار الكهربائي هو عبارة عن انتقال لحاملات الشحن بالنسبة للموصلات الفلزية. هاد ناقلات الشحن هما الإلكترونات، لي بورتور دو شارج هما لي زيليكترون، وبالنسبة للمحاليل الإلكتروليتية لي زيليكتروليت لي بورتور دو شارج هما لي زيون. مفهوم؟ دونك اليوم غادي نشوفو هاد الدرس ديال لا طونسيون إلكتريك. مزيان. الكونسيبت ديال لا طونسيون électrique. La tension électrique est expliquée par la différence de potentiel qui est la cause du déplacement du porteur de charge électrique entre les points A et B d'un circuit électrique. كي قلنا دونك شنو هو التوتر الكهربائي؟ هو واحد الفرق ديال الجهد بين واحد الجوج ديال بين واحد الطرفين ديال واحد الديبول. صافي. هذا التوتر الكهربائي يعني كيمكننا نشرحوه بفرق الجهد اللي كيتسبب فيه الديبلاسمون ديال لي بورتور دو شارج. واتفقنا على لي بورتور دو شارج هما الالكترونات او لا الايونات. الالكترونات بالنسبه لي كونديكتور ميتاليك والايونات بالنسبه لي زيليكتروليت. مزيان. Donc il y a une tension UAB due à l'état électrique différent des points A et B. L'état électrique du point A d'un circuit électrique est lié à une grandeur physique appelée potentiel électrique. Donc هنا كيقول لك بان UAB راه كتساوي لنا واحد الفرق ديال الجهد بين النقط A و B، بين A وبين B. وهذا كيتسمى يعني l'état électrique du point A d'un circuit électrique est lié à une grandeur physique appelée potentiel électrique. الجهد الكهربائي. دونك كل نقطة كاين عندها واحد الجهد الكهربائي ديالها. Et c'est une grandeur qui n'est pas mesurable. عقلوا على هذه الجملة هذه، ما نقدوش نعبروها بوحدها، ولكن كاين لا تكنيك كيفاش يمكننا نعبروا هذه الفئة. صافي. La tension électrique entre A et B d'un circuit électrique égale la différence de potentiel électrique entre ces deux bornes A et B. Donc عندنا deux bornes، soit مصباح soit مولد عنده لي بورن ديالو. مزيان. دونك UAB هو لا ديفيرونس UAB هو لا ديفيرونس بين V بين البوتونسيال ديال A والبوتونسيال ديال B. يعني التوتر UAB هو فرق الجهد بين فرق الجهد جهد A ناقص الجهد ديال B. الوحدة ديال الجهد هو الفولت avec VA كتسمى البوتونسيال إلكتريك دو A بوتونسيال إلكتريك يعني الجهد الكهربائي ديال A، و VB هو البوتونسيال إلكتريك ديال B. دونك لا طونسيون إلكتريك est une grandeur algébrique. فاش نقولو une grandeur algébrique كنقصدو بها بأن هاد العدد يمكن له يكون موجب يعني supérieur à 0 ويمكن له يكون سالب. دونك التوتر الكهربائي هو قياس جبري. دونك يقدر يكون موجب كيف ما يقدر يكون سالب. صافي. نمشيو ل représentation de la tension électrique. La représentation conventionnelle de la tension UAB entre les points A et B pour un dipôle est définie par une flèche dirigée de B vers A. حنا شنو تنعرفو؟ حنا تنعرفو بأن في المتجهات إلا حطيت هنا النقطة A وحطيت هنا النقطة B وقلت لكم غترسموا ليا المتجهة AB. دونك هي هادي. مزيان. متجهة AB الأصل ديالها AB.
دونك هنا العكس في التيار في التوتر الكهربائي. في التوتر الكهربائي فاش تنقول لك عندي ا، دونك هذا ا بي، هذا الا بغينا نسميو بالتوتر هو يو. كنبداو بالجهه اللي فيها السهم، فين كاين السهم كاين جهه بي، يو بي ا. الا بغيت نرسم يو ا بي كندير هكا، كنكتب ا جهه الجهه ديال السهم كنكتب بي، دونك هذا هو التوتر يو ا بي. صافي، يو ا بي. دونك هادشي اللي غادي نشوفو هنا بالنسبه لفرق الجهد. بالنسبه للتوتر، هذه نقطه ا وهذه النقطه بي. دونك التوتر الكهربائي بين مربطي A و B، لا طونسيون إلكتريك أونتر لي بورن A و B هو هذا. قلنا السهم فين كيمشي لنا؟ السهم تيكون جهة هو الطرف، يعني U A B، ها A هنا غادي يكون السهم. صافي، ماشي كندير U A B ونمشي في هاد الجهة. مفهوم؟ دونك نحاولو نشوفو لي ميزور كيفاش كنحسبو لا طونسيون إلكتريك. دو ميم بحال يعني هاد لي دو ميثود، هاد الطريقة لا فاسون دو ميزوري لي طونسيون إلكتريك راهم كيف كيف. Ils sont كيف كيف. Pour mesurer la tension électrique on utilise le voltmètre. كنستعملو واحد الجهاز كيتسمى الفولتمتر. بالنسبة للتيار الكهربائي كنستعملو جهاز أمبيرمتر الذي يركب على التوالي، وكنراعيو أن التيار الكهربائي غادي يكون داخل لينا من القطب الموجب ديال الامبيرمتر. صافي، دابا بالنسبه للتوتر الكهربائي كنرمزو ليه بهذا الرمز في، كتكون عنده هنا في وكتكون عنده هنا كون. مزيان، هذا هو الفولت متر. غومارك، pour mesurer la tension UAB branchez la borne A au pôle V et la borne B au pôle COM بحال هكا. دونك بغينا نحسبو حنا يو ا بي، دونك في كتكون جهة ا، في كتكون جهة ا و بي كتكون جهة كوم. مزيان. بالنسبة للفولتمتر ايغوي، الفولتمتر ايغوي دونك الطريقة باش كنحسبو التوتر الكهربائي. لي فولتمتر ايغوي هما هادو، دونك هذا شي شوية قديم وهذا شوية مودرن. Donc la valeur de la tension électrique mesurée est déterminée par cette relation. U est égal à 6 fois N. U كتساوي 6 fois N sur N 0. بحال العلاقة ديال I، كنا كنديرو I كتساوي 6 fois N sur N 0، بحيث أن C هي الكاليبر utilisé et N est le nombre de graduations indiquées. Alhamdulillah. Nombre de graduations indiqué. Donc العلاقة هي نفسها. صافي. الحمد لله. لانسيرتيتود ابسولي بنفس العلاقة. لانسيرتيتود ابسولي كنحسبوه بالعلاقة دلتا يو كتساوي لنا سي فوا الكلاس سور ان زيرو. دلتا يو لانسيرتيتود غولاتيف. هاد العصارير باش تحبس لنا كاع. الحمد لله. L'incertitude relative delta U sur U qui représente la précision de mesure de cet appareil. Donc هاد الفقرة بحال الفقرة القديمة ديال التيار الكهربائي. الفولتمتر نيميريك باش نهضروا عليه، الفولتمتر نيميريك كيعطينا القياس نيشان، ما كنحتاجو لا كاليبر لا كلاس لا والو. Remarque, pour déterminer la valeur de potentiel électrique d'un circuit électrique, on doit choisir un point de référence branché à la masse ou à la terre. Et par convention. Et par convention. Donc هنا الفقرة غنحاول نديرها بعجلة. دونك بغينا نحسبو التوتر الكهربائي
بنحسبوا الجهد الكهربائي في النقطة N. مزيان، الجهد الكهربائي في النقطة N. دونك باش نحسب الجهد الكهربائي في النقطة N ميمكنش ليا نحسب جهد نيشان. دونك كنحاول نشوف واحد النقطة M وكربطها بالأرض، هادي ولا بلا ماس كتسمى لا ماس. صافي. دونك حنا اللي غنعرفو بأن أي نقطة مرتبطة بالأرض فإن البوتونسيال ديالها دونك هاد في ام راه غتساوي ليا زيرو. وفي الأخير نحسب التوتر بين ام و ان. التوتر بين ام و ان هو في ان ناقص في ام، مع أن في ام غتساوي ليا زيرو، إذا يو ان غتساوي لنا في ان وحنا جبدنا في البوتونسيال في النقطة ان، البوتونسيال الجهد ديال النقطة ان. مفهوم؟ دونك غنشوفو لي كاركتيرستيك دو لا طونسيون إلكتريك، سيركوي إلكتريك أون سيري. دونك هنا هاد الفقرات اللي جايين لقدام فقرات مهمة. غنشوفو هاد النشاط هذا. On réalise le circuit électrique en série suivant composé de كاين générateur، كاين مصباح واحد وكاين مصباح جوج وثلاثه ديال لي فولتمتر، الفولتمتر الاول، الفولتمتر الثاني، الفولتمتر الثالث. ردوا البال لي فولتمتر كيركبوا اون باراليل. دابا كون بغينا نحسبوا هنا مثلا شي التيار اللي دايزه هنا غنجيو هنا وغنركبوا واحد لومبيرمتر. صافي. دونك هادي غير من اجل الاشهار. دونك الفولتمتر ديما تيخرج من الدار كيتركب على بالتوازي، على التوازي. مزيان. فاش عبرنا التوتر بين مربطي ا بي لقينا هاد القياس. عبرنا التوتر بين مربطي سي دي لقينا هاد القياس. من درنا المجموع بيناتهم لقيناه كيساوي هاد القياس. دونك في تركيب على التوالي التوتر بين مربطي كل ثنائي قطب كيساوي مجموع ديال التوترين. دونك التوتر بين مربطي جهازين مركبين على التوالي كيساوي المجموع ديال كل التوتر بين مربطي كل ثنائي قطب. صافي. جهازين اولا ثلاثه اولا اربعه ولا خمسه. صافي. دونك غنشوفوا العلاقه هي اون رومارك كو يو ا دي اش كتساوي ليا تقريبا. دونك يو ا دي est égal à environ UAB plus UCD. Alors dans un circuit en série, la tension électrique entre deux points est égale à la somme des tensions entre ces deux points. صافي. يعني UAB زائد UCD كتعطينا UAD. La loi d'additivité des tensions هذه قاعدة مهمة. لا لوا d'additivité des tensions، قانون إضافية التوترات بحال الشكل اللي قالوا العقاد مهم جدا. Donc la tension entre deux points dans une partie d'un circuit électrique est égale à la somme des tensions entre les bornes des appareils montés en série. هي هذه القاعدة. Donc إلا بغيت أنا التوتر UAC، إلا بغيت التوتر UAC، la tension UAC، la tension UAC. دونك غادي نشوف la tension UAB وغنزيد عليها UBC. صافي. هذا هو قانون إضافيات التوترات. Remarque UAC est égal à، دونك هنا بغينا نكتبوها لا ديفيرونس دو بوتونسيال. عندنا UAC كنعرفوها بأن هي في A ناقص في سي. إلا دخلنا ردوا البال هنا بحال خدام بعلاقة ديال شارل. عندي هنا بي وعندي هنا بي، قصيت بي وقصيت بي غتبقى UAC. ها هي UAC. دونك نفس الشيء في A موان في سي، إلا دخلت عليها بي غندير في A موان في بي بلس في بي موان في سي. هذا كيتسمى UBC وهذا كيتسمى UAB. وحنا تحنا في العلاقة اللي كنا بينا نيت قبيله. صافي. مزيان. دونك سيركوي إلكتريك أون باراليل. دونك شفنا أون سيري بأن المجموع ديال التوترات كيساوي مجموع التوترات كيساوي ليا التوتر بين مربطي كاع دوك الثنائيات القطب. On réalise le circuit électrique en parallèle suivant. Donc, هذا هو المونتاج اللي عندنا. Composé générateur, deux lampes L1, L2 et 3 voltmètres. Les voltmètres indiquent
les valeurs suivantes. UPN كتساوي 12 UAB. Donc UPN هي هذا الفولتمتر عطانا هذه القيمة. UPN كتساوي 12. UAB فاش عبرناها لقيناها 12.40. UCD لقيناها 12.40. اشنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بأنه UPN غتساوي UAB غتساوي UCD. Alors, dans un circuit en parallèle, les tensions électriques sont égales. Les tensions électriques sont égales. Donc, on a dit pour les appareils branchés en parallèle. Donc, pour les appareils branchés en parallèle, les tensions électriques sont égales. Donc, التوترات بالنسبة للأجهزة مركبة على التوازي، هذا التوتر يساوي هذا التوتر يساوي هذا التوتر. صافي مفهوم؟ دونك غنحاولوا نخليو هذه الفقرة الثانية، نحاولوا باش ما نطولش عليكم، غنشوفوا لي طونسيون فاريابل في الفقرة الجاية.